يعني الساعة راهو عيب تجي تقول كنت ناخذ في تعليمات من عند بن علي كما كنتوا تاخذوا فيها. راهو وقت اللي بن علي كان موجود كنا نتقاتلوا معاه معناها قلبه بقلبه كل يوم، وقت اللي يمكن انت ماكش موجود في تونس وما عندكش فكرة على شنو قاعد يصير وشنو كنا نعانيو فيه. فيعني عيب تجي تقول كنتوا انتم تاخذوا تعليمات. ما يجاوب على انت قلت رداء، انا اعطيتك مثال على الرداء، ترى اعطيني. لا هذا جواب ساعة لانه خطير، ما حبيتش نقص عليك رغم اني مختار الكلمة تقول تعليمات من عند بن علي، كان جيت تعرف شكون نعانيو فيه من عند بن علي وقعدنا صامدين هنا وما خرجناش. الشعب التونسي زاد يعرف. راك الشعب التونسي يعرف، والشعب التونسي في 2006 و2007 و2008 وقت طبعا احنا ما نعمموش، وقت اللي كرتوش يخيط في الحوض المنجمي في الرديف وفما صحفيين مش معناه واحد من الفقراء باش يقول لك انا مشيت وصورت وتضربت وكذا، وقتها يعني الحزبه والحركة اللي تمثلها تبعث في برقيات يعني الشكر والثناء لمحمد صخر الماطري السهر المخلوع اللي نهب اموال الشعب هذا.